طريقتي بتحضير لقمة القاضي أو العوامات قرمشة بتدوم لوقت طويل، ما بتشرب ولا نقطة زيت، وطعمتها بالضبط مثل ما بنشتريها جاهزة. السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. أول شي بلزملنا 2 كوب طحين منخول، منضيف عليهم ملعقتين صغار خميرة فورية يكونوا ممسوحين، ملعقة كبيرة سكر، وملعقة صغيرة بيكنج باودر منخولة، بالإضافة ل3 ملاعق كبار نشا ذرة، ونخلط المكونات الجافة مع بعضها. منضيف عليهم من كوب ونصف لكوب و3/4 من المي الدافية. منضيفها بالتدريج لأنه كل نوع طحين عن نوع بيفرقوا باحتياجهم للسوائل، فيمكن تحتاجوا الكوب ونص أو تحتاجوا حتى كوب و3/4. ولأنه المي دافية فالطحين دغري بلين عندكم، ما تاكلوا هم، بتضلكن عم تخلطوا شوي شوي حتى تحصلوا على قوام لين، ما يكون كتير رخو ولا كتير طقيل. أول ما نبلش نحس إنه المكونات امتزجت مع بعضها، بدنا نستخدم الخفاقة اليدوية ونخفق لمدة 3 دقايق حتى تكون لينة أكتر عنا ويروحوا أي تكتلات، وهالشي بيخلي العجينة تعطينا قرمشة أكتر وما تطلع مفتفتة وما إلها قوام. هيدا القوام النهائي اللي لازم نوصله للعوامات، ما لازم تضيفوا مي أكتر حتى ما تصير رخوة أكتر، فبتضيفوا شوي شوي بالتدريج حتى توصلوا لهالقوام. وآخر شي منضيف رشة ملح مع 3 ملاعق كبار من الزيت النباتي، منحركن شوي مع بعضهم حتى يمتزجوا بشكل كامل. هلأ منغطي على العجينة ومنتركها من ساعة لساعة ونص حتى يتضاعف حجمها، ما تتركوها كتير وقت أطول بتصير بتحمض وما بتعطي طعم طيب. بهالوقت حنحضر القطر، بيلزملنا 3 كوب سكر بالإضافة ل2 كوب مي بحرارة الغرفة، نحطهم بطنجرة وعلى نار قوية، منضلنا منحرك حتى يدوب السكر بالكامل. بس يبلش يغلي القطر منضيف ربع ملعقة صغيرة ملح الليمون، منحرك تحريكة وحدة، منخفف النار ومنوقف تحريك لمدة 15 دقيقة حتى يتقل عنا. لتعملوا تيست بتشيلوا شوي بملعقة صغيرة وبتتركونا على جنب حتى يبردوا، ولازم يضبقوا ويكونوا تقل. هلا بآخر مرحلة منضيف مي زهر ومي ورد ملعقة صغيرة بملعقة صغيرة، وبعدين بتضيفوا شوي إذا بدكن أكتر. القطر لازم يكون هيك بس تيبرد يضبق عنا ويكون طقيل، هيك يعني كافي وصار فينا نطفي النار. وبهالوقت صارت العجينة جاهزة عنا وتضاعف حجمها، شايفين ما شاء الله قديش رفخت. هلأ بملعقة ممسوحة بشوية زيت منبلش نفضي الهوا منها. هيدي خطوة كتير مهمة، لازم تفضوا الهوا منيح منيح منها، لأنه مشان ما يعملكم فرقعات بعدين بالزيت ويعملكم مشاكل ووجعة راس. منحط جزء من خليط العوامات بكيس وبدنا نستخدمه للتشكيل، بس في نقطة مهمة هون، ما تتركوا هيدا الكيس لوقت طويل وبعدين تصيروا تشكلوا فيه، بصير بيتخمر من جوا، بتعبي خميرة، بصير بس بدكم تنزلوه بالزيت بفرقع عندكم، فمجرد ما تحطوها جوا الكيس دغري بلشوا بالتشكيل فيها. منحمي الزيت منيح، مننزل فيه مقص المطبخ حتى ما يلزقوا عنا قطع العوامة، ومنبلش نشكل قطع العوامات. أول ما تبلش تكمش القطع بالزيت شوي، يعني هيك نص دقيقة، منخفف النار شوي حتى ما دغري ينلدعوا عنا وياخدوا وقتهم حتى كلياتهم ياخدوا لون ذهبي. بين كل كم قطعة وقطعة نزلوا المقص شوي بالزيت حتى ما يلزق عندكم القطع وينتزع شكلهم. بياخدوا بين 5 ل10 دقايق بالزيت، وبتضلكم بتحركوهم حتى ياخدوا لون موحد كلهم مع بعضهم. وسر زغرور بالعوامات، كل ما بدكن ياها مقرمشة أكتر زغروا شوية حجمها مثل ما أنا عاملة، ما تكبروا قطع العوامات كتير لأنه بصير بخف حجم العجين اللي من جوا، بتزيد القرمشة من برا. وكمان بينطبق هالشي على اللي ما بيحب العوامات كتير مقرمشة، ساعتها كبروا القطع شوي. هلأ قليناهن أول قلية ومنتركن على جنب حتى يتصفوا من الزيت، تقريبا شي 20 دقيقة أو 30 دقيقة بدنا ياهن يبردوا بشكل كامل لنعمل القلية التانية. القلية التانية بتكون حماوة الزيت أخف شوي من القلية الأولى حتى نعطي مجال للعوامات بإنها تاخد لون موحد ويكون ذهبي واضح بشكل أكتر. شوي شوي حيحمى الزيت أكتر وحيبلشوا ياخدوا لون أكتر، بس لازم نضلنا عم نحركهم بهيدا الشكل حتى نعطي لون لكل الجهات. بياخدوا عدة دقايق حتى يصيروا بهيدا اللون، ومجرد ما يصيروا ذهبيين بهيدا الشكل الواضح نرفعهم من على الزيت. أول شي برفعهم بحطهم ثواني على جنب حتى ينزلوا كمية الزيت الزايدة، وبعدين بنزلهم بالقطر. القطر لازم يكون بحرارة الغرفة وطقيل بهيدا الشكل، بننزل العوامات فيه شوي حتى ياخدوا القطر ويتشربوا وياخدوا هاللمعة، وبعدين بصيروا جاهزين للتقديم.
بيعملوا لنا كمية كبيرة ما شاء الله بس بكوبين طحين، طريقة كتير كتير ناجحة، ما بتشرب ولا نقطة زيت وقرمشتها فعلا جدا رائعة. كتير بيطلعوا مقرمشين من عنا، ما بيطلعوا أبدا معجنين من جوا، وطعمتهم كتير لذيذة بالضبط مثل ما بنشتريها جاهزة. وهيك بنكون خلصنا الفيديو لليوم، إن شاء الله يكون عجبكم. صحتين وهنا.